السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي أتم صحة وحال. ان شاء الله هنعمل النهارده مع بعض طريقة عمل الكنافة بالكريم شانتيه من غير فرن، بطريقة سهلة جدا وهتعجبكم جدا جدا. هنا بقى نجيب حلة وننزل فيها بكوبايتين مية عليهم كوبايتين سكر، وهدوبهم كويس جدا مع بعض. انا محتاجة الشربات بتاعي يبرد خالص قبل ما ابدأ في اي حاجة، فهعمله الاول عشان يلحق يبرد. يبقى عندي كوبايتين مية عليهم كوبايتين سكر، وهدوبهم خالص مع بعض كده على البارد لحد ما السكر يدوب على الاخر. هفضل ادوب فيهم كده يا بنات شوية لحد ما السكر يدوب، وهبدأ اولع النار وهدوب فيهم شوية على ما السكر بس يسخن شوية كده ويدوب معايا بالشكل ده كده. هسيبهم بقى يغلوا مع بعض على ما اجهز السكر بتاع الكريم شانتيه وبتاع الكنافة. عندي المطحنة بتاعة الخلاط، هجيب انا تقريبا طحنت 4 كوبايات سكر. هطحنهم كده ناعم جدا يبقوا بودر خالص. هنا عندي بقى الشربات تقل شوية، هنزل بعصرة ليمونة ورشة فانيليا. بس هنا الفانيليا وانا بحطها قطعتها في المونتاج. يلا بقى بينا نحضر الكريمة. معايا كوبايتين كريم شانتيه، عليهم نص كوباية لبن بودر. لو عندك كريم باستري حطي، مفيش كريم باستري حطي لبن بودر، بيعلي الطعم بتاع الكريم شانتيه وبيديله طعم تحفة بصراحة. جربوه كده باللبن البودر. لو ما عندكش كريم باستري حطي لبن بودر. هنا بقى نزلت بكوباية سكر عليهم، وبعدين نزلت بكوبايتين لبن متلج. اهم حاجة يكون اللبن بتاعك او المية متلج، المية تكون متلجة او اللبن يكون متلج زي ما انتي بتحبي. عندك لبن حطي، ما عندكيش حطي مية، ما فيش اي مشكلة خالص. انا كده ما كنتش حطيت كوباية اللبن كلها، كنت حطيت كوباية ونص، وعلى بس ما دابوا شوية ورجعت حطيت النص كوباية الباقية، وهضرب فيهم برضو شوية. ولو احتجت هجيب معايا كوباية لبن كمان او كوباية مية وازود شوية بشوية لحد ما اوصل للقوام اللي انا عاوزاه. عفوا. هنا جبت كمان كوباية مية، حطيت تقريبا نصها، وبدأت اضرب في الكريم شانتيه تاني لان حسيت ان هو تقيل شوية. هقعد بقى يا بنات كده اضرب في الكريم شانتيه، اضرب فيه لحد ما يوصل للقوام اللي انا عاوزاه، ويبقى تقيل كده ومتماسك معايا. كده بديلهم اخر ضربة اهو، وكده انا حسيت ان هو تقل معايا وبقى بنفس التقل اللي انا عاوزاه. هطفي بقى المضرب بتاعي، وشايفين تقل الكريمة ما بتنزلش الا لما بحرك الاسباتولا قوي. هدخل بقى الكريمة دي في التلاجة على ما اخلص الكنافة. معايا هنا 1.5 كيلو من الكنافة، انا كنت جايباها مفرزاها عندي في الفريزر. طلعتها كده وبدأت افرك فيها قوي بايدي كده، وافرك فيها جامد لحد ما تبقى بودر معايا. يعني ما تبقاش بودر قوي ولا فيها كتل كتير. هفرك فيها كده. انا عندي الكبة بس مرضتش احطها في الكبة علشان اللي ما عندوش كبة ما يحسش ان الموضوع يعني صعب عليه. نزلت على 1.5 كيلو كنافة بكوبايتين سكر بودر، ونزلت عليهم بكوباية ونص من السمنة المذابة، وهقلبهم بالشكل ده وهولع عليهم بقى البوتاجاز.
انا حطيتهم في صينيه كبيره زي دي عشان اعرف اقلب الكنافه وتبقى كلها لون واحد وما تتحرقش مني. دايما ايدي فيها طول ما هي على النار، ايدي فيها عشان بتتحرق بسرعه من تحت. هفضل اقلب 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 بقى لحد ما اوصل للون اللي انا عاوزاه. وهنا بقى يا بنات دي اذواق، انت حباها فاتحه ماشي، حباها غامقه عن كده ماشي، زي ما انت حابه. هنا بقى خلاص الكنافه بتاعتي كانت اتحمرت وخدت اللون اللي انا محتاجاه. نزلت عليها بالشربات وقلبتها كويس. انا ما نزلتش بالشربات كله، انا خدت تقريبا يعني نص الشربات اللي انا عاملاه كده. ونزلت بقى بنص كميه الكنافه في الصينيه بتاعتي كده وفردتها كويس. وانا بفردها بضغط عليها قوي عشان تتماسك مع بعضها بالشكل ده. بقى بعد ما فردت نص كميه الكنافه تحت، نزلت عليها بالكريم شانتيه وافرده بالطريقه دي. هفرده بقى كويس عشان يبقى كله سوا واحد. انا بعد ما فردت الكريمه يا بنات دخلتها الفريزر نص ساعه، جمدت شويه كده واتمسكت مع بعضها. وبعدين طلعتها وفردت عليها بقية كمية الكنافة بالطريقة دي. هفردها بقى كده بالتساوي، وانا بفردها هضغط عليها علشان تتماسك معايا، وانا جاية اقطعها تبقى متماسكة مع بعضها كده وشكلها حلو. كان عندي بقى حتة كريمة كده باقية، فحبيت اعمل بها اي شكل كده يعني يفتح النفس. فالحمد لله ما كفتش معايا غير كده، بس حلو قوي جميلة، ادت شكل وتفتح نفس اللي يجي ياكل يعني. هنا بقى انا قطعتها اهو. انا بعد ما خلصتها وفردتها انا دخلتها برضو الفريزر تاني، قعدت ربع ساعة وبعدين طلعتها قطعتها. وهنا بقى هقدمها اهو بالشكل ده، جميلة جدا وكانت متماسكة قوي يا بنات. وبصراحة كانت طعمها روعة. شايفين الطبقات، شايفين طبقة الكريمة اللي في النص، ما شاء الله طبقة محترمة يعني، ما شاء الله. لو عجبتكم بقى الوصفة دي ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان كل ما اعمل فيديو جديد يوصل لكم. يلا مع السلامة.